نبداو بالباريس سان جيرمان. حراسة المرمى لكيفين تراب، يمين الدفاع الايفواري سيرجيو ريي، على اليسار البرازيلي ماكسويل، محور الدفاع دافيد لويز وتياغو سيلفا. ثلاثي وسط الميدان تياغو موتا، ادريان رابيو وبليز ماتويدي. والثلاثي الهجومي انخيل دي ماريا، زلاتان ابراهيموفيتش وادينسون كافاني باختيارات المدرب الفرنسي لوران بلان. تشكيلة السيتيزنز نعيدها مشاهدة 40 عام دولي منذ 2009 تنطلق المباراة بألوانه الكلاسيكية. وذا أجويرو الورقة الصفراء منذ الدقيقة الأولى. دافيد لويز لن يلعب مباراة العودة في ملعب الاتحاد. هذه أول خسارة لفريق الباريس سان جيرمان، خاصة من جانب مانشستر سيتي. وذا نافاس يهرب، نافاس يوزع، وتياغو موتا يضع الكرة في الركنية. أول ركنية للفريق الأصفر. مانشستر إلى حد الآن يخنق باريس سان جيرمان في يوزع دي بروين، مرتدة الكرة دواء، وهذه كرة رائعة. كافاني يعطي كرة لماتودي. الحكم الصربي يقول لا على بليز ماتويدي. اعطيونا الصورة، خلينا نتابع الكرة. الصورة الحكم الصربي ميلوراد مازيتش يقول ليست هنالك ضربة جزاء. هذا التأكيد يا ناس. ماتويدي يلمس الكرة والإعاقة من منجلا واضحة. تعدي الكرة لدي ماريا يوزع. وينو زلاتان، وينو كافاني؟ الاثنان بعيدان عن اليسارية الأرجنتينية. دي ماريا يوزع، والويز والحكم يعطي ضربة جزاء لباريس سان جيرمان. ضربة جزاء للسينيساو دافيد لويز باحتجاج للاعبي السيتي. أول سيناريو في المباراة اشتعلت نار في مدرجات ملعب. إذا يتقدم زلاتان وتشارت. مشاهدينا الكرام، قلت لكم من أفضل الحراس تشارت في الاقتناص. باريس سان جيرمان يضيع الأسباب. أوريه يوزع الراس من زلاتان وتشارت. الليلة قد نعيش مباراة للنجاح. سيلفا دي بروين يوزع. دافيد سيلفا يتحول لقلب الهجوم بكرة بالمليمتر يا حبيبي، بالمليمتر من خيزوس نافاس. وهذا انذار شديد اللهجة من السيتي لاصحابه. وزلاتان هرب، شد زلاتان. غريبة وعجيبة بحصلة لوران بلان وماركو فيراتي. ايش جرالو السلطان في هذا الزمان؟ شنية حكاية السلطان زلاتان في هذا الزمان؟ يعدي، ولكن وليست أماني. رابيو يخسرها الكرة بهجوم خطير. فرناندينو يغير خطورة كيفين دي بروين، يسدد. جول كيفين دي بروين. الأقدام البلجيكية، المواطنون للتاريخ كاتبون في باريس بالذات بكرة إنجليزية بسرعة جنونية تحدد الدفاعات الفرنسية. أجويرو، دي بروين، دافيد سيلفا، ثلاثي النار لكرة مانشستر يسحر في هذا المشوار. السيتي المتعدي رغم غياب توري، ستيرلينغ وكومباني. مانشستر سيتي يسحر في هذه الأوقات بكرة قوية جدا من كيفين دي بروين تغالط الألماني. مانشستر سيتي كيفين تراب على اليسار والهدف. جول زلزال في باريس، مشاهدينا الكرام. انتفاضة جماهيرية. البعبع الباريسي يستفيق. جوتيني كرة خطيرة، ماتيدي يوزع.
ماتويدي كان كافاني وحده مع الشباك، غريبة وعجيبة. الشوط الأول بتعادل إيجابي بين باريس سان جيرمان ومانشستر سيتي. كيفن دي بروين في البداية والتعديل من زلاتان إبراهيموفيتش في النهاية. لكم مني مشاهدينا أجمل تحية في انتظار العودة بكم عند ضربة مثل البداية اللي انطلقت الآن بتعليمات لوران بلان. ماتويدي اللي يوسع كرة بعيدة على زلاتان والراية على السويدي إبراهيموفيتش. نذكروا بالمناسبة مشاهدينا الكرام يتقدم ماكسويل والراس من كافاني لكن قوية خارج الإطار يتفاعل مع جمهور البارك. قلنا مشاهدينا الكرام ليس هنالك فريق صغير في هذا الدور الربع النهائي. الدليل وأنه الندية كبيرة اليوم بين الفريقين. إبراهيموفيتش ممتازة ماكسويل يوزع اوتاماندي الأرجنتيني. يا عيني اوتاماندي. دي ماريا يوزع جول ادريان رابيو وحده في القائم الثاني يعطي الجمهور باريس كل الاغاني ويعاود التوزيع وخطيره انطر على اليسار وماكسويل اللي يوسع وهذه المره تدخل لفرناندينو وكذلك الياكيم مانجا. دي ماريا يوسع كره خطيره بالراس غريبه عجيبه. إبراهيموفيتش السلطان يتسلطن في القائم الثاني. شوف الكرة بالراس على العارضة والمقصية الأوروغويانية لم تكن مثالية. شنو هذا؟ نافاس يسدد ولكن كرة خارج الميدان. كان بالإمكان إعطاء الكرة للثنائي أغويرو. دي بروين يعود لنافاس في انتظار ثانية يوزع خطيرة كرة جول. فريق السيتي عدل النتيجة بكرة خاطئة بكرة قاتلة. سيرج أورييه يتسبب في معاناة البي اس جي. فريق السيتي مشاهدينا الكرام. خيزيس نافاس ثانية في التواصل الفرنسي في التوزيع وهدية من أورييه يتمكن منها السيتي من تعديل النتيجة. إذن فرناندينو مشاهدينا. دي ماريا ماكسويل اللي يوزع الكرة بالركنية. كرة بالركنية بعد تدخل لفرناندو. سيلفا يراوغ يعطي كرة في ظهر دافيد لويز اللي يستميت أمام أغويرو ويصاب في الأثناء دافيد لويز. هناك التواء على مستوى الكاحل الأيمن أو الأيسر لدافيد لويز. وما زالت الخطورة. تياغو موتا لوكاس وين يا مورا وين؟ لوران بلان يهتز في مكانه. شردت الرياح بما لا يشتهي لوران بلان. هذه الحكم ميلوراد مازيتش على نهاية المباراة بتعادل إيجابي بين الفريقين 2 باريس سان جيرمان وفريق مانشستر سيتي. لكم مني مشاهدينا الكرام أجمل تحية.